هلاو هلاو متابعيني، اللهم صل على محمد وآل محمد. واليوم راح أبلش وياكم طريقة السياح. طبعا السياح انه على طريقتي، يعني هنا ضفت 4 خواشيك طحين تمن. اني اسوي السياح للماما لان عندها سكر ممنوع عليها تاكل خبز. هاي 4 خواشيك ضفت، وهسه راح اضيف عليهن رشة ملح قليلة. وهنا بلشت اعجن بيه، وشاهدوا الفيديو للنهاية وراح تستمتعون بيه. هنا هسه بلشت ضفت الماي، وراح نستمر نعجن نعجن ونعجن نعجن إلى النهاية. وهنا طبعا راح أضيف شوية ماي عليه، لأن حسيت إنه العجينة مالت السياح إنه شوية ثخينة، فلازم تخف على مود أتركها ترتاح. يعني طبعا تركونها ترتاح، إنه الطحين مالت التمر راح يمتص الماي ويرجع ثخين. طبعا وهنا ماما انطتني خضرة قاعد تنظفيها بين ما انه عجينة السياح انه يرتاح شوية او يعني يرجع ثخين، على مود نقوم نسويه بالتنور. طبعا انا اسويه بالتنور الكهربائي للعلم، لان ما عندي يعني ما اعرف هاي مالت السياح اللي يسوون بيها، فاني دائما اسويه بالتنور الكهربائي. السياح ونسيت ما اصور لكم الطريقة انه شلون صبيته بالتنور الكهربائي، لان اكلوه ما لحقت اصوره. وعلينا وعليكم بألف عافية، ويا رب تكون الطريقة نالت اعجابكم. بقوا هاي اخر 2 صورتهم لكم، ولا تنسون الاشتراك والمتابعة للقناة.